Bon، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله بديت ربي صليت، اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم ان شاء الله حنديرو حريره، حريره رمضان تختلف على الحريره تاع ديما. Bon، واش درت هنا؟ درت شوية الصومعه، السمن السمن، ومن بعد نديرو قرعه، بصل، قرعه، طوماطيش. اليوم حنديرو حريره. نزيدو نحطو الكرافس. شوفوا، درت كمية كبيرة تاع الكرافس والحشيش، هذا هو دواها حريره هكا. شايفه شحال درت الحشيش؟ تجي حريره ما شاء الله. هكاكا. Bon، بالنسبة نديرو الثوم. بالنسبة للتوابل، يعني les épices، عندنا الملح، شوية الكحل، الكروية، راس الحانوت والفلفل العكري والثوم، c'est normal. نديروهم هنايا، نخلوها تتقلى وبعدك نمرقوا عليها ونتلاقاو بعد ان شاء الله. ونزيدوا لها شوية عدس، عدس الاحمر هذاك. زدت لقنا بنه شابه، فيهاش اللحم، ما درت غير الخضرة. هذه حريره صحية 100%. الكرافس الله الله والنعناع والحشيش والخضره، كاع الخضرة فيها. واش نقول لك، تجي حريره ما شاء الله. بعد ما حينا الحريره تاعنا، حينا كاع ديك الخضرة كيفاش تجي ثقيلة. دركا طريقه التحضير تاعها مع الاخر، واش نديرو لها مع الاخر؟ عندنا الكروية، عندنا الحشيش، وعندنا الثوم. الدواء هذا هو مع الاخر، هذاك الثوم هذا هو دواء الحريره مع الاخر. صدقوني تجي هايلة هايلة هايلة. هاي ديك الحريره تاعنا بعد ما انتهينا منها، شوفي الطريقة كيفاش تجي. عالي جدا وطبيعي جدا ولازم نقولها، ليس بالضرورة المال طبعا موجود، الستلايت وغيره، ولكن الخدمة مش متوفرة Bon، هذيك الحريره تاعنا كيفاش جات، هذيك خفيفة وظريفه. وريت لكم ما فيهاش الاخر، درت اللحم، درتها غير بالخضره والعدس. شوفوا الطريقة تاعها كيفاش تجي ما شاء الله، حاجة اقتصادية وصحية ما شاء الله، اقتصادية وصحية. Bon، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، نقول لكم صحة فطوركم، تهلاو في روحكم، نقول لكم السلام.